نمشيو دابا للتمرين الثالث. قالك تكون اف دالة العددية متغير حقيقي معرفة ب اف ديال اكس كتساوي ا لن اكس على اكس زائد بحيث او ب بارامتران حقيقيان بحيث ا كتخالف صفر. هنا قالك اف بريم الدالة المشتقة الأولى الدالة اف، قالك في الشكل جانبه هنا قالك منحنى سي ديال الدالة اف في المعلم متعامل منظم او اي جي بحيث اكس تساوي واحد و جي كتساوي 2 سنتيمتر. دونك قالك مستقيم مماس لسي عند النقطة ذات الأفصول واحد. دونك قالك أساس اللوغاريتم نيبيري. دونك هنا قالك هاد المستقيم تي هو مماس لسي في النقطة واحد. شو دابا السؤال 11، قالك اف غير قابلة للاشتقاق في واحد. دونك مصححة ولا خاطئة؟ شوفو. دونك اف واش غير قابلة للاشتقاق في واحد؟ لا. اش عندنا؟ لدينا y تساوي x ناقص واحد، هذا مماس المنحنى سي اف. دونك عند x كتساوي واحد، وبالتالي دونك اف قابلة للاشتقاق في واحد. حيت باش تكون غير قابلة للاشتقاق خص يكون مخصش يكون مماس مائل، خص يكون عندنا مماس عمودي، مخصش يكون افقي ومخصوش يكون مائل. بالتالي اف قابلة للاشتقاق في واحد، و اف بريم ديال واحد شناهي؟ اف بريم ديال واحد قلنا هو داك العدد اللي تكون مضروب هنا في اكس. عندنا y كتساوي اكس ناقص واحد، العدد اللي مضروب في اكس راه هو اف بريم ديال واحد. دونك العدد اللي مضروب في اكس هو واحد، اذا اف بريم ديال واحد هو واحد. دونك الجواب 11 جواب خاطئ. شو دابا 12، قالك اف بريم ديال واحد هي واحد و اف ديال واحد هي صفر. دونك اف بريم ديال واحد بينا كتساوي واحد في السؤال السابق، اف ديال واحد هي صفر صحيح. دونك مبيانيا تقول اف ديال واحد كتساوي صفر، تقول وحسب السؤال السابق اف بريم ديال واحد كتساوي واحد. دل الجواب رقم 12 جواب صحيح. هنا السؤال 13 قالك إشارة اف بريم ثابتة على المجال صفر زائد ما لا نهاية. يعني واش اف بريم غتبقى ديما موجبة اولا اف بريم غتبقى ديما سالبة؟ دونك باش تكون اف بريم ديما موجبة خاص تكون اف تزايدية، وباش تكون اف بريم ديما سالبة خاص تكون اف تناقصية. هنا قالك واش إشارة اف بريم ثابتة على المجال صفر زائد ما لا نهاية؟ لا. دونك لاحظ معايا هنا في المبيان اش كيوقع. في المبيان عندنا اف، لاحظ معايا إلا بدينا من اليسار قاع اف غتكون غادا طالعة يعني تزايدية، غتبقى طالعة طالعة طالعة. دونك غادي توصل ل غتوصل تقريبا ل غادي تبدا تنقص، يعني غتكون تزايدية غتوصل لجوج ولا غتوصل ل وغادي تبدا تنقص عاوتاني شوية غتولي تناقصية. دونك نقولو مبيانيا نلاحظ أن اف ليست رتيبة قطعا على المجال صفر زائد ما لا نهاية. تنقولو رتيبة قطعا هي يا اما تزايدية قطعا ولا تناقصية قطعا. هنا اف ليست رتيبة قطعا على صفر زائد ما لا نهاية، حيت مرة غادا تطلع ومرة غادا تهبط، مرة تكون تزايدية مرة تكون تناقصية. وبالتالي نستنتج أن اف بريم إشارتها غير ثابتة. إذا الجواب رقم 13 جواب خاطئ. ونمشيو دابا ل 14.
14 قالك اف ديال اكس اصغر من او تساوي اكس ناقص واحد. إذا نشوف هنا مبيانيا، لاحظ معايا فاش كنقولو اكس ناقص واحد راه هو المستقيم الذي معادلته اكس ناقص واحد، يعني هذا المعنى ديالو واش مهما يكون اكس كانت كبر من صفر اف ديال اكس اصغر او تساوي إيكغيك اللي عطينو لينا حنا في التمثيل المبياني، حيت إيكغيك هو اكس ناقص واحد. لاحظ معايا مبيانيا اش عندنا، مبيانيا سي اف اللي مسمينهما بحال تي يوجد تحت مستقيم تي، دي المعادلة ديالو هي إيكغيك تساوي اكس ناقص واحد، لأن هاديك السي اللي حطيناهما راه سي اف زعما، يعني التمثيل المبياني ديال الدالة اف يوجد تحت المستقيم تي، المعادلة ديالو هي إيكغيك تساوي اكس ناقص واحد. دونك إلا كان سي اف تحت المستقيم إيكغيك هذا المعنى ديالو، إذن اف ديال اكس أصغر أو تساوي إيكغيك، لأن اف ديال اكس أصغر من أو تساوي اكس ناقص واحد، بالتالي جواب 14 جواب صحيح. دونك هنا قالك مهما يكون اكس كبر من زيرو بحيث اكس تخالف واحد، واش اف ديال اكس على اكس ناقص واحد صغر من أو تساوي صفر. نشوف دونك هنا خصنا نديرو نفصلو الحالات. نلاحظ معايا من صفر لواحد تي أصغر من صفر والسي اف تا هو صغر من زيرو، من واحد لزائد ما لا نهاية دونك تي كبر من زيرو و اف ديال اكس هي كبر من صفر، مبيانيا هادي. دونك مبيانيا إذا كان اكس كينتمي لصفر واحد فإن هنا إيكغيك تساوي اكس ناقص واحد أصغر من أو تساوي صفر، و اف ديال اكس أصغر أو تساوي صفر. إذن إلا كانوا بجوجهم أصغر أو تساوي صفر إذن اف ديال اكس على اكس ناقص واحد دونك كتكون أكبر أو تساوي صفر، دونك بجوجهم سالبين إذن أكبر أو تساوي صفر على المجال صفر واحد. هنا هما قالك مهما يكون اكس أكبر قطعا من صفر، إذن لا، خطأ. لقيناه من زيرو لواحد موجب، بالتالي جواب 15 جواب خاطئ. شو دابا جواب 16 قالك ليميت بلس لانفيني ديال اف ديال اكس على اكس واش هي صفر. إذا نشوف هنا عندنا ليميت بلس لانفيني ديال اف ديال اكس على اكس راه هي ليميت بلس لانفيني ديال ا مضروبة في الين اكس على اكس زائد بي دونك كل على اكس. دونك نفكهم، هي ليميت بلس لانفيني ديال ا في الين اكس على اكس دونك كل على اكس زائد بي على اكس، ديك تساوي هي ليميت بلس لانفيني ديال ا في الين اكس على اكس أس اثنان زائد بي على اكس، ديك تساوي هي ا في ليميت بلس لانفيني ديال الين اكس على اكس أس اثنان، هادي قاعدة اللي هي زيرو زائد بي على لانفيني، دونك بي على لانفيني هي زيرو تاهي، دونك تخرج لنا صفر زائد صفر اللي هي صفر. نشوفو دابا ليميت كون اكس طونفير زيرو بليس ديال اف ديال اكس واش هي زيرو. دونك ليميت كون اكس طونفير زيرو بليس ديال اف ديال اكس دونك هي ليميت كون اكس طونفير زيرو بليس ديال ا مضروبة في الين اكس على اكس زائد بي اللي هي ا الين اكس في زيرو بليس راه هي موال لانفيني على زيرو بليس دونك بليس بي اللي هي ا في موال لانفيني
بليس بي. دونك حنا كنعرفو ان أ كتخالف زيرو، دونك عطينا لينا في المعطيات، بالتالي ميمكنش هادي تكون فورم انديتيرمين. دونك الا كانت أ موجبة تكون موان لانفيني، كانت أ سالبة تكون بليس لانفيني. دونك هادي غتساوي لانفيني وصافي، معرفيناش بليس لانفيني ولا موان لانفيني. دونك هي مبيانيا راه تكون موان لانفيني، حنا نديروها لانفيني وصافي، بالتالي لانفيني تخالف صفر. إذا الجواب 16 لقينا فيه وحدة صحيحة ووحدة خاطئة، بالتالي تنقولو خطأ. نمشيو دابا للجواب 17. قالك اف سكوند لا تغير إشارتها عن مجال صفر زائد ما لا نهاية. إذا باش نعرفو اف سكوند واش كتغير الإشارة ديالها أو لا تغير إشارتها، نحسبو. عندنا اف بريم ديال اكس هي أ لن اكس على اكس بريم زائد بي بريم، اللي هي أ لن اكس بريم راهي واحد على اكس في اكس زائد اكس بريم اللي هي واحد في لن اكس على اكس أس اثنان. دونك شي اكس مع اكس تبقى لينا أ في واحد زائد لن اكس على اكس أس اثنان. شو دابا نديرو اف سكوند ديال اكس اللي هي أ في واحد زائد لن اكس على اكس أس اثنان بريم، اللي هي أ في واحد زائد لن اكس بريم اللي هي واحد على اكس في اكس أس اثنان، اكس أس اثنان بريم اللي هي اثنان اكس، دونك في واحد زائد لن اكس، دونك على اكس أس اثنان أس اثنان اللي تساوي أ في، دونك اختزلو أس اثنان مع اكس تبقالنا اكس زائد دابا نشرو اثنان اكس زائد اثنان اكس لن اكس على اكس أس أربعة اللي تساوي أ اكس زائد جوج اكس اللي هي ثلاثة اكس، دونك زائد اثنان اكس لن اكس، دونك على اكس أس أربعة. عفوا هنا ناقص، بلاتي هنا ناقص، هنا عفوا ناقص ماشي زائد، دونك واحد ناقص لن اكس، دونك هنا ناقص كذلك، هنا واحد ناقص لن اكس، هنا اكس ناقص اثنان اكس، هنا زائد اثنان اكس لن اكس، دونك هنا كذلك تكون، دونك واحد ناقص لن اكس بريم هي ناقص واحد على اكس فون ماشي، دونك هنا تكون ناقص اكس، ناقص اكس ناقص جوج اكس هي ناقص ثلاثة اكس، دونك تبقى زائد جوج اكس لن، دونك نعملو دابا باكس تولي أ في اكس عامل ناقص ثلاثة زائد اثنان لن اكس، دونك على اكس أس أربعة، دونك كتمشي اكس أس أربعة تبقى لينا هي أ في ناقص ثلاثة زائد اثنان لن اكس على اكس أس ثلاثة. دونك اش كنعرفو لدينا هنا اكس أس ثلاثة راه موجبة، اكس أس ثلاثة أكبر من صفر قطعا، و ناقص ثلاثة زائد اثنان لن اكس، دونك تغير إشارتها. إذن اف سكوند تاهي غتكون كتغير الإشارة ديالها، إذن اف سكوند تغير إشارتها، بالتالي جواب 17 جواب خاطئ، حيت إلا كان البسط تغير الإشارة ديالو دونك هادشي كامل يغير الإشارة ديالو. دونك هنا أ واش موجبة ولا سالبة مكيهمناش، حيت لي كيهمنا هو واش تغير الإشارة ديالو ولا لا. هنا حتى إكس أس ثلاثة لقيناها موجبة، مي إكس أس ثلاثة كون كانت كتغير الإشارة ديالها، كون كان البسط والمقام بجوجهم كيغيرو الإشارة ديالهم، منقدروش نحكمو هنا واش تغير الإشارة ديالو ولا. أما لقينا الإشارة ديال المقام ثابتة، الإشارة ديال البسط كتغير، إذن تكون اف سكوند تغير الإشارة ديالها. دونك شو دابا السؤال 18، قالك لانتيغرال من واحد لأو ديال اف ديال اكس دي اكس هي 5.
دونك اول حاجه اش عندنا؟ مبيانيا على المجال واحد دونك هادي علاش مبيانيا؟ حيتاش الا خدمتي بالانتيغرال ديال اف ديال اكس اللي عطيناهما هما ا الين اكس على اكس زائد بي، ما تعطيك والو حيتاش ما عارفينش او بي. دونك مبيانيا على المجال واحد اش عندنا؟ لدينا اف ديال اكس موجبة. دابا نخدمو بمساحة الحيز المحصور. اذا الانتيغرال من واحد ديال اف ديال اكس دي اكس هي الانتيغرال من واحد ديال القيمة المطلقة ديال اف ديال اكس ناقص زيرو دي اكس. حيتاش قلنا القيمة المطلقة ديال اف ديال اكس هي اف ديال اكس، حيتاش اف ديال اكس موجبة على واحد مبيانيا اش عندنا؟ مبيانيا لاحظ معايا مساحة الحيز. دونك فاش كنقول الانتيغرال من واحد ديال اف ديال اكس ناقص صفر دي اكس، يعني المساحة ديال هاد الحيز هذا. شوف معايا المبيان. دونك ولكن مبيانيا اش عندنا؟ مساحة الحيز المحصور بين اكس كتساوي واحد و اكس كتساوي و سي اف هو محور افاصيل. دونك هادي اصغر من مساحة المستطيل المحصور بين. دونك المساحة ديال هاد الحيز، شوف معايا مبيان، المساحة ديال هاد الحيز اللي خدامين عليه حنا صغر من مساحة المستطيل اللي محصور ما بين واحد و وما بين صفر و 0.5، يعني صغر من المساحة ديال هاد المستطيل هذا. دونك هاد المستطيل محصور ما بين واحد و في لي زيكس، ما بين صفر و 0.5 في لي زيكغي. دونك محصور ما بين اكس كتساوي واحد و اكس كتساوي و إيكغيك كتساوي صفر و إيكغيك كتساوي 0.5. لاحظ معايا، نعاودو من الأول نقولو مبيانيا مساحة الحيز محصور بين إكس كتساوي واحد و إكس كتساوي و سي إف هو محور الأفاصيل أصغر من، نسميوه الأخرى إس مساحة المستطيل محصور بين إكس كتساوي واحد و إكس كتساوي و إيكغيك كتساوي صفر و إيكغيك كتساوي 0.5. دونك هاديك إس اش كتساوي؟ دونك طول، شوف معايا مبيان، دونك الطول ديال هاد الضلع اللي محصور بين واحد و شنو هو؟ ناقص واحد مضروبة في وحدة التدريج اللي هي دونك اللي عطينا لينا هما هي واحد سنتيمتر. دونك محور الأفاصيل وحدة التدريج هي واحد سنتيمتر. دونك الضلع، دونك الطول نضربو في العرض قلنا ما بين صفر و 0.5. دونك نديرو 0.5 ناقص صفر مضروب في وحدة التدريج ديال الأراتيب. وحدة التدريج ديال الأراتيب هي جي كتساوي 2 سنتيمتر. دونك في 2 سنتيمتر، دونك هي ناقص واحد في واحد اللي هي ناقص واحد، دونك مضروبة 0.5 في جوج اللي هي واحد، دونك في واحد ناقص واحد في واحد اللي هي ناقص واحد. لاحظ معايا المساحة ديال المستطيل هي ناقص واحد صغر من هاد 5 اللي عطاوناهم، دونك أصغر من 5. إذن الانتيغرال من واحد ديال اف ديال اكس دي اكس، حنا اش كنعرفو انها صغر من اس، و اس لقيناها صغر من 5، وبالتالي جواب 18 جواب خطأ. ميمكنش توصل ل5. شوف دابا الجواب رقم 19، قالك ا كتساوي واحد و بي كتساوي صفر. دونك شوف، دونك هادي غنستعملو فيها واحد السؤال سابق اللي لقينا فيه ان اف ديال واحد هي صفر و اف بريم ديال واحد هي واحد.
دونك لاحظ معايا فاش كنقولو اف ديال واحد هي صفر، هذا المعنى ديالو شنو؟ نعوضو اف ديال واحد القيمة ديالها، دونك هي ا في الان واحد على واحد زائد بي كتساوي صفر. الان واحد هي صفر، يعني اف صفر هي صفر، دونك اف صفر زائد بي كتساوي صفر، دونك صفر زائد بي كتساوي صفر، بالتالي بي كتساوي صفر. شو دابا الاف بريم ديال واحد؟ دونك عندنا اف بريم ديال اكس، دونك كنا لقيناها باش حسبنا اف سكوند. اف بريم ديال اكس هي ا في قلنا واحد ناقص الين اكس على اكس اس اثنان. اذا الا بغيتي اف بريم ديال واحد تعوض، هي اف واحد ناقص الين واحد على واحد. اذا اف بريم ديال واحد راهي اف واحد ناقص الين واحد على واحد، اللي هي ا في واحد ناقص صفر على واحد، اللي هي ا. دونك حنا عندنا اف بريم ديال واحد كتساوي واحد، بالتالي ا كتساوي واحد. اذا الجواب 19 جواب صحيح. شو دابا العشرين؟ قالك نهاية مساحة الحيز محصور بالسي ومحور الأفاصيل ومستقيم ديال المعادلة إكس كتساوي واحد يؤول إلى زائد ما لا نهاية عندما يؤول إكس إلى زائد ما. مساحة الحيز محصور قلنا ما بين مستقيم إكس كيساوي واحد، قلنا هو إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية، يعني ما بين واحد و بليس لانفيني. حنا ما نديروش ما بين واحد و بليس لانفيني، نديرو ما بين واحد و إكس. باش يقولك إكس يؤول إلى زائد ما لا نهاية يعني نديرو لها ليميت كون إكس طون فيغ بليس لانفيني. دونك ديال اف ديال اكس ناقص محور الافاصيل صفر ديال ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني ديال لانتيغرال من واحد لاكس ديال اف ديال اكس. دونك الا كانت اكس طون فير بلس لانفيني راه اف ديال اكس موجبة ما بين واحد و بلس لانفيني. دونك اف ديال اكس موجبة ما بين واحد و بلس لانفيني، يعني ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني ديال لانتيغرال من واحد لاكس. القيمة المطلقة ديال اف ديال اكس تولي غير اف ديال اكس، دونك اللي تساوي ليميت كون اكس طون فير بلس لانفيني. دونك حنا قلنا ا راه هي واحد و بي هي زيرو، وبالتالي اف ديال اكس غتكون هي الين اكس على اكس، حيتاش اف ديال اكس كنعرفو عليها راه هي ا الين اكس على اكس زائد بي. بالتالي اف ديال اكس لقينا ان ا هي واحد، اذا واحد في الين اكس هي الين اكس على اكس زائد بي لقينا هي زيرو، دونك اف ديال اكس هي الين اكس على اكس. دونك عفوا هنا دي اكس راه تنساها، دي اكس هنا دي اكس، دونك اللي كيساوي لانتيغرال من واحد اكس دونك ليميت بليس لانفيني، دونك الين اكس على اكس، دونك واحد على اكس في الين اكس، دونك واحد على اكس هي الين بريم ديال اكس في الين اكس دي اكس. دونك راه هي ليميت بليس لانفيني، هادي الأصلية ديالها هي الين أس اثنان ديال اكس على اثنان، دونك بين واحد و اكس. دونك هي ليميت بليس لانفيني. دونك دابا نعوض، دونك نعوضو اكس بقيمتها، تبقالنا غير الين أس اثنان ديال اكس على اثنان، نعوضو بواحد ناقص الين أس اثنان ديال واحد على جوج، دونك ليميت بليس لانفيني ديال الين أس اثنان ديال اكس على جوج ناقص صفر. دونك نعوضو دابا ليميت بليس لانفيني ديال الين اكس راهي بليس لانفيني على جوج، دونك بليس لانفيني، بالتالي جواب 20 جواب صحيح.